الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم السبت 22 رمضان من امام السفارة المصرية، شارع الجمهورية. الله أكبر. شارع الله الجامعة. أكبر. الله أكبر. نصر، ونقول لاخوان المصريين: مصر يا اخت، بلادي يا شقيقه. الله أكبر. السوداني الله أكبر. وقف لكم السفارة من درس الجنجويد. الله أكبر. احنا مبسوطين قوي، مبسوطين قوي، مبسوطين أوي أوي أوي. رسالة لكل اهلنا اللي في مصر، نشكر دولة مصر، نقول لهم والله ما قصرتوا. ما قصرتوا. استقبلتوا اهلنا خير استقبال واكرمتوا اهلنا خير اكرام. الله اكبر. ان شاء الله السودان ومصر دولة تكون واحدة واحدة وبلد واحدة باذن الله سبحانه وتعالى، ونحن هنعمل السفارة. على نسج النسيج الاجتماعي السوداني المصري باذن الله سبحانه الله وتعالى. نقدم سيادة العقيد. الله أكبر. الله اكبر، الله اكبر. ده شعاركم الاخوة المصريين، ده شعار العالم بتاعكم المصري، ده شعار العالم المصري. احنا بنقول لكم مشتاقين لكم قوي قوي قوي، كتر خيركم، ما قصرتوا، عويتوا الشعب السوداني في محنته. الله اكبر. تعالوا لسفارتكم، جاهزين احنا. نصر من الله وفتح قريب. تقدم وانت سوداني، نعم لبيك اوطاني. الله أكبر. رسالة صغيرة يا جماعة، رسالة صغيرة. رسالة صغيرة.